حبيبتي لازم تتذكري، ما بينفع، هذا الموضوع مو بسيط. شو بدنا نحكي لدبور هلأ؟ ليش ابنك طلع غامق مع انه انتي شقرة ودبور لونه فضي؟ كيف بدي اتصرف هلأ؟ شو بدنا نحكي له؟ حاولي تتذكري شي او فكري معي. مو لاقي حل؟ طيب اسمعي، انا عندي فكرة، رح احكي مع الدبور واقنعه. okay؟ سونا اشرف من الشرف يا دبور، بس انت تفكيرك مو مزبوط. سونا بتقول انه انت بالفترة الأخيرة وهي حامل كنت مكتر قهوة كتير، بتشرب قهوة كتير، منشان هيك طلع لونه غامق. ما تفكري غلط، ما تبكي، خلص باخده منك بوديه لأبو عضلات وهو بيربيه. خلص هلأ باخده. ها باخده؟ اخده؟ شفت كيف؟